دونك توا كي نرجع مرة أخرى للإنونسي باش نلقاو اللي عندنا السولد دو باز ملازمش يكون أقل من 250. دونك ملازمكش تعمل روتري يخلي الكونت فيه أقل من 250. دونك نرجع هنا للكود نتاعنا. لازمنا نعملو دي موديفيكاسيون. دونك لوبيراسيون هذي الكلها لازمنا نبدلوها بلاصتها. نجيبوها وقت اللي نحنا ندخلو للكونت. دونك اون فوا لقيت الكونت اللي قاعد لوج عليه، اون فوا لقيت الكونت لازمني وقتها نقولو يعمل لوبيراسيون هذيك. دونك لهنا باش نقولو نعمل لالينيومون. دونك لهنا باش نقولو يدخل المونطون. لازم نزيدو ميساج ديرو نقولو if m أكبر من 500 ستريكتومون باش نقولو print f le montant ne doit pas dépasser 500 دينار. الكونديسيون الثانية تاو لازم زادا الكونت السوم اللي في الكونت الا الام ما يفوتوش الديبون، ما يفوتوش الروتري. دونك if compte de i moins m أصغر من 250. دونك الكونت يقعد فيه أقل من 250. باش نقولو زادا print f le solde ne doit pas باش نقولولو واش نقال هو ne doit pas être مثلا ne doit pas être inférieur à 250 دينار. لهنا نحطولو اسباس زد. لهنا نزيدو كونديسيون أخرى، نزيدو مثلا اونتيي اسمه solde نحطو فيه compte de i moins m. لهنا نحطو solde في الكومباريزون solde أقل من 250. ولهنا نزيدو في الوايل نتاعنا طونك الام أكبر من 250 وإلا السولد اللي باش يقعد أقل من 250 لازم يقعد يعاود. دونك لهنا كيما قلنا كان السولد كان المونطون باش يفوت 500 باش نقولو راه المونطون باش يفوت. كان السولد باش يولي أقل من 250 باش نقولو راه السولد ne doit pas dépasser ne doit pas être inférieur à 250. بعد ما يكمل الدو هذا الكل باش نعملو لوبيراسيون تاعنا. دونك نجيو لهنا عندنا مشكلة بيان سور هذه ما ننساوش ديما سام نعمل شوية اسباسمون باش نقراو الكود مليح. كيف عندنا مشكلة أخرى sold undeclared. اوكي دونك لهنا السولد ما يلزمش قاعد يشوف فيها خاطرها تعملت في وسط الدو. دونك نجمو الفوق بالكل نعملو sold variable global اي اوب. دونك لهنا نمشيو نصنعو كونت جديد اجوتي كونت. الكود نتاعو 6 الكليون نتاعو 9 تعمل له 3/6/2021. السوم اللي فيه نقولو نحنا 300 دينار avec succès. دونك توا باش نعملو اوبيراسيون troisièmement retrait. الكونت نحنا قلنا 6 المونطون باش نقولولو نقولو 600 دينار. Le montant ne doit pas dépasser 500 وزيد فوق هذاك السولد ne doit pas être inférieur à 250. توا كان نحطولو 300 تعدت الكونديسيون الأولى نتاع السولد ملازمش يكون أقل من 500. أما قاعدة الكونديسيون الثانية اللي هي نتاع 250 نقولولو 200 كيف نقولولو 100 كيف نقولولو 50 باش يتعدى. دونك نورمالمون تاع الكونت نرجعو نعملو افيشاج نتاع الكونت gestion des comptes afficher la liste et hop باش نلقاو فيه 250 دينار 300 إلى 50 دونك 250.